بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. في هذا الصباح الطيب المبارك بنرحب بالإخوة في قناة بحر أبيض 24 بمحكمة القاضي المغيم تندلتي. حقيقة يعني يمكن احنا بدينا هذا العمل نفير إعادة تأهيل محكمة تندلتي من حوالي 10 أسابيع. فهذا المجهود المتواضع يمكن تم يعني بجهد مقدر من الإخوة الزملاء من قضاة وموظفين كتبة وعمال شرطة وبعض الإخوة المحامين برضو شاركوا معنا في هذا العمل. فالناس يمكن كانت بتعمل خلال العطلات كل سبت، فبدينا يمكن بترميم المحكمة، بداية بترميم المحكمة مع أيام الخريف. فبعض القاعات وجدناها كان يعني بتدفق، وبعض المكاتب أيضا برضه كانت المستندات مهددة بالمياه، فالسقوف كانت كلها منتهية. الناس بدت من خلال النفير رممت السقف، وبعد ذلك اشتغلنا أعمال البياض، إعادة ترميم ورفع السور الخارجي أيضا، والبوماستيك. شيدنا بعض المظلات اللي شايفينها انتوا الآن، مرورا بهذه الأشياء وانتهاء بأعمال السيراميك. يعني الآن يمكن بدينا بعض المكاتب نشتغل فيها البلاط، ولكن برضو لا زالت المحكمة بحاجة لبعض المنشآت محتاجة لمخزن سلاح، ومحتاجة لمخزن معروضات، وتوسعة لبعض الموظفين، لأنه في ضيق كل الموظفين الآن بيعملوا في مكتب واحد، بالإضافة للتسجيلات برضه تعاني رغم حوجتها لمكاتب منفصلة لسرية العمل في التسجيلات لتعلقها بمستندات المواطنين. فكل هذا المجهود إن شاء الله يعني احنا يمكن قطعنا 75% من احتياجات المحكمة، وهي الآن في حوجة ل 25% متمثلة في عدد 2 مكتب ومخزن سلاح ومعروضات. فإن شاء الله يعني بجهد أبناء المنطقة، والشكر أيضا للجان الحي الشمالي بمدينة تندلتي في صيانة المكتب أو المكاتب من خلال النفير الذي تم خلال 10 أسابيع الماضية. وختاما بنشكر للمرة الثانية الإخوة بقناة بحر أبيض 24، والمحكمة إن شاء الله مفتوحة عليكم لتغطية كل الفعاليات والجلسات المهمة. أنتم مدعوون لتغطيتها إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.